واش نجيب المراة من المغرب؟ واش انت ما قدكش هادشي اللي واقع؟ ما قدكش هادشي اللي واقع؟ اسمعني مزيان، اسمعني مزيان، اسمعني مزيان، الله يخليك. واش ما قدكش هادشي اللي واقع؟ اخويا تحمل المسؤولية، تحمل المسؤولية. الا كنتي بغيتي تاخذ القرار ديالك تجيب واحد الانسان لهنا، تحمل المسؤولية. ما غاديش تقول لي مثلا انا غنجاوبك، ما غاتقولش لي مثلا راه كاينين بنات الناس وكذا وداك الشيء. كاينين بنات الناس، انا ما قلتش لك ما كاينين بنات الناس، ولكن كان بنات الناس ما بقاوش دابا. عرفتي علاش ما بقاوش؟ وحتى ولو كانوا ما غادي يخليوهمش دوك شياطين الانس والجن. يعني غتجيب وحده غادي يبداو عليها صحاباتها، تبدا عليها امها، تبدا عليها خالتها، تبدا عليها اختها، لانك جبتيها لبلاصه الفلوس يعني، وغتدخلها العالم البرجوازيه. هي كتفكر بان غتجي العالم البرجوازيه، ما عارفاش بان اوروبا دابا راه ولات بحال المغرب. غادي تجيبها لهنا غادي تبقى تطمع، يعني غتجيبها ما عارفه والو، مكربعه ما عارفه والو، غادي تكبر الكرش ديالها. وهي surtout الا كانت شي وحده ignorante، شي وحده متخلفة ما قارية ما سامعه، غادي تخرج فيك الباقل، غتخرج فيك القوق، غتخرجوا لك في الراس ديالك، فهمتي؟ وغادي يعني تعود في مشاكل كبيرة وكبيره جدا، تعود في ما هي وما لونها. واش كتسحب انت دابا راه المراة الا جيتيها لاوروبا راه غادي تريح ولا غادي تشبع بنان وغتشبع شوا مع راساتها وغتشبع داكشي اللي ما كانتش كتاكلو في المغرب، فهمتي؟ غادي يسخن عليها راسها، فهمتي؟ وغادي تفسخ بحال الحنش، غتلوح داك الفسخ القديم ديال المجاعة اللي كان عندها، وداك يعني الحياة اللي كانت عايشها، وغتعود فيه واحد المسالة اخرى، وغادا تزار، وغادا يعني غدير واحد ال contact مع دوك السوسيالات ودوك يعني المطلقات اللي موسخن ال dossier ديالهم مع رجالهم، وغادي يبداو يعطيو واحد الصورة قاتمه على الزوج. وهنايا بز منك، يعني انت غادي تعطي حمارك، بز منك غتعطي حمارك، لان هي surtout ملي غادي تصوب الوراق ديالها وغتوقف على رجليها، هي غتبدا دير عليك، يعني غتبدا دير عليك السيطرة، يعني حيت هي في موقف اقوى منك، معها يعني معها المحكمة، مع كونها هي امراة، الحقوق ديالها سواء ظالماك ولا ما ظالماكش كتكون عندها الحقوق. وانت خويا اش داك لهاد القرع مشات ليه راسو كاع، اش داك لهاد القرع مشات ليه راسو سيدي؟ بغيتي تتزوج ياك وبغيتي دير وليدات وكذا وداك الشيء، وسير تزوج وخلي السيدة مع امك في المغرب واحمد الله. عندك تعود يعني جايبها لهنا وتعود قاتلها، ولا تعود غادي للحبس ب 15 عام ديال الحبس ولا هادي. انا كنوعي فيك اخويا، انا راه ماشي contre الزواج، ولي كان الزواج راه ما بقاش. شتي دابا الزواج ما بقاش، لان بنادم يعني كما بغينا نقولوا يعني le monde est devenu fou، يعني تعيا ما تربي في هذه المراة اللي جبتيها، تعيا ما تربي فيها وتعيا ما تهضر معاها وكذا وداكشي، ولكن كدير عاد داكشي اللي في الراس ديالها هي. بمعنى كتعود هي من العالم ديال النساء، من العالم النسوية، يعني داك العالم اللي فيه يعني واحد الشريحة مختلفة ديال النساء، كل واش كتقول ليها. مثلا الا مثلا مشات تعبر غير الدري، الا تزاد عندك دري ومشات تعبرو كيتصلوا بها تما كيلقيو لها الودنين ديالها. كنتي انت في العمل ومشات مثلا سوبر ماركت ولا مشات مثلا كارفور ولا داكشي، مشات تقدى، شدوها تما داروا لها الغسيل ديال الدماغ ديالها تما، شدوها يعني طحطحوها، كتجي صافي. عامل كتشوف الى زغبك الله وجدتيهم، اللي بعدا ملي تشوف بعدا مثلا تشوف العين ولات حمراء والسيدة ولات حارنه بحال شي بغداو ولات كترد عليك الهضرة وكذا وداك الشيء، الا كانت باقا ما مكملاش الوراق زرب عليها ردها المغرب، ولا ضرب ليها على الوراق ديالها، ولا قول لها حكا شي واحد من العائلة مات سير تما وحيد لها la carte séjour ديالها وجيب بحالك، فهمتي؟ وضرب عليها في la commune وقول لهم السيدة عندها un amant، عندها صاحبه وكذا وداك الشيء، وما قدرتش تبرك معايا هنا وراه تعودت لي، المهم دابا ما بقيتش بغيتها، صافي غيضربوا عليها وغتهنى مع راساتك. كنتي صافي كانت صوبت الوراق ديالها وصافي وحطت رجليها في واحد الارضية قاصحة وداك الشيء صلبه. الا عندك شي دار بيعها اخويا، يعني غتاكد بان ملي غتعود يعني التصرفات ديالها بحال ما هكا، غير تاكد بان غادا تجمع لك رجليك. سير الى عندك شي دار ديالك بيعها، وداك الشيء الفلوس ديالك هربوا من المغرب ولا هرب من شي دولة ولا كذا لا هادي، وسير معلم كري باش تا خرجتي خرج وخلي ديال مال الحصيرة. هذا هو اللي كاين. ما دابا حنايا كنهضروا راه ما رابحين من تيك توك والو، حنا راه كنهضروا يعني باش تستهلك بلا ما تهلك. واش انت دابا غتمشي تجيب وحده، يعني غادي تمشي تهبط 15 يوم تعرف على وحده راه غادي تبرك لك في الدار؟ واش انت عارف هذيك الانسانة اللي تعرفت عليها ب 15 يوم اشنو هو الماضي ديالها، كيفاش داير وكيفاش هي وكيفاش العائلة ديالها وكيفاش؟ ترى كلشي كيعود طامع فيك، خوها يعود يقول لك شري لي موطور، ختها تعود تقول لها وصيفط لي الماكياج ودوري معايا، بوها تا يعود باغي التدويره، حاله مقوده وصافي، فهمتي؟ وهادير في بالك الا كانت شي عائلة مزلوطه راه العيد على حسابك ورمضان على حسابك والعواشر على حسابك، غتعود نتايا خدام لهاد العائلة، تعود بحال داك الحمار المذبوب. شرف الله قدركم اخواني اخواتي. ورد بالك اخويا قبل ما تغمس في شي حاجة ما تكونش واحد الانسان تابع الشهوة صاحبي. الشهوة راه غطيحك في حفره، سمعتي؟ راك جربتي العيالات وجربتي العيالات ودوزتي الشباب ديالك وعرفتي العيالات وكذا وداك الشيء، راه والو، راه c'est rien. راك عام اللي كتزوج ولا الولاد كتعود بحال حمار الكرويله، كتكون تعود جار ديك الكرويله على حسابها هي وعلى حساب ولادها، وإلا دويتي ترعف. هذا هو اللي كاين. ورد بالك مزيان. ويعني وهاد المسالة ديال الزواج يعني ما خصكش تفكر في الانسانة تجيبها لاوروبا نهائيا، وخذ الفكرة وخذ العبرة من الناس اللي كيهضروا في التيك توك واللي واقع لهم مشاكل وكذا وهذه. والمهم حنا دابا عطيناك هذا الجواب ديالنا باش تستهلك بلا ما تهلك. والسلام عليكم.